إذن على بركة الله، هذا أول فيديو في الموديل ديال الجينيتيك. أول شابتر غنبداوها هي لا جينيتيك دي زابلويد. اش كنقصدو بلا جينيتيك دي زابلويد؟ يعني توت لي زورغانيزم اللي كيكون عندهم في لي غاميط ان، على العكس ديال لي زورغانيزم ديبلويد كيكون عندهم دو زين فلا سيل. يعني لي زورغانيزم ابلويد كيكون عندهم ان في لا سيلول ديالهم. هادو اللي كنقصدو بلي لي زورغانيزم ابلويد. باغ اكزومبل لي شامبينيون، لي ميسيل، لا نوروسبورا، هادو كاملين. هاد نوروسبورا داخله في لي شامبينيون. يعني هاد البارتي غنهتمو بزاف، غنهضرو بزاف على لي شامبينيون. لي شامبينيون تيكون عندهم هما دي زورغانيزم ابلويد. L'analyse des tétrades. L'analyse de tétrades est utilisée pour localiser des gènes chez les champignons et des algues unicellulaires. Ces organismes, voilà qui ce sont haploïdes et présentent un cycle de développement soit haplobiontique, يعني كيكون فيها غير N، ولا haplodiplobiontique يعني نص. L'exemple neurospora, les moisissures, les levures du bière. يعني par exemple حنا les champignons اللي غنهتمو بدراستهم في هذا لو شابيتر هذا. فوالا exemple ديال cycle haplobiontique du neurospora. Voilà le neurospora. Un octade, les tétrades ordonnées. Voilà, neurospora. Une octade correspondra à une tétrade qui ait subi une mitose supplémentaire. L'ordre des spores dans l'asque correspond à la position des chromatides à la méiose, parce que كل asque دابا بالنسبة للنوروسبورا كل asque كيكون فيها دي سبور تقريبا 4. يعني كيكون عندك اسك، داك لاسك كيكونوا فيه لي زي سبور. فوالا يعني دون لوردر دي سبور، يعني داك الترتيب نتاع دوك لي سبور فلاسك غنشوفو في الكور، غنصنفوهم لجوج، سواء كيكونوا بري ريدويت ولا بوست ريدويت، غنشوفوهم اون ديتاي. On peut différencier la ségrégation des allèles à la première ou la deuxième division de la méiose. Un crossover entre le gène et le centromère conduit à une ségrégation à la deuxième division de la méiose. Le nombre d'asques post-réduites divisé par 2 dans la distance gène centromère. Voilà, حنا غنديطايو في الكور مزيان، غنعرفو كل حاجة بوحدها. فوالا. أول حاجة غنتطرقوا ليها هما لي زاسك بري ريدوي. غنعرفوا شنو هما المعنى ديال لي زاسك بري ريدوي. الوغ كتكون عندنا لا سيلول ديالنا فيها دو كروموزوم. كل كروموزوم كيكون فيه دو كروماتيد. باغ اكزومبل الكروموزوم الاولاني فيه دو كروماتيد غران تا اي غران تا. فوالا غران تا اي غران تا. الكروموزوم الثاني فيه دو كروماتيد، فيه بتيت، هو عنده بتيت ا. فوالا. في لاميوز، حيت لاميوز الهدف ديالو هو ينتجو لي غاميط. يعني دابا حنا هنا كنهضروا على لاميوز. كتكون عندنا الخليه كيوقع ليها لا بروميير ديفيزيون ديال لو ميوز، حيت لو ميوز فيه جوج، فيه لا بروميير ديفيزيون وفيه لا دوزيام ديفيزيون. لا بروميير ديفيزيون اشنو اللي غيوقع؟ لا بروميير ديفيزيون توجور كتقسم الخليه على جوج. يعني لو سونترومير ما كيوقعش، ما كيتفرقش لي كروموزوم، ما كيكونش تفرقه فو نوفو دو سونترومير. كتفرق الخليه كتعطينا جوج ديال لي كروموزوم. فوالا، يعني غتقسم هنا غتعطينا جوج ديال لي كروموزوم. هذا لا بروميير ديفيزيون. لا دوزيام ديفيزيون غتقسم او نيفو دو سونترومير، يعني في هذا لو نيفو هذا. الا تقسمت في هذا لو نيفو هذا، في لا دوزيام ديفيزيون دو لا ميوز غتعطينا 4 ديال لي سبور. الاولاني غيكون عنده غران تا
grand A petit a يعني هنا ما وقعتش لا كروسين اوفر يعني لي كروموزوم تفرقوا في la deuxième division au niveau de centromère. Voilà, les centromères s'exercent vers les deux pôles différents à la seconde division de la méiose. يعني attention في la deuxième division فاش كيكون تفرقه au niveau de centromère. اما في la première division كيتفرقوا غير لي كروموزوم، واحد تيمشي لو بول ديال لا سيلول، الاخر تيمشي للوتر بول ديال لا سيلول. Voilà, les centromères s'exercent vers les deux pôles différents à la seconde division de la méiose. Les demi-tétrades sont homogènes, يعني متجانس. Grand A et petit a sont séparés à la première division de la méiose. Les asques sont pré-réduits. يعني متى تنهضروا على les asques pré-réduites إلا ما كانتش لو كروسين اوفر، يعني pas de كروسين اوفر، pas de كروسين اوفر. في هذه الحالة كنهضروا على les asques pré-réduits. يعني ما وقعتش لا كروسين اوفر، يعني la première division les chromosomes les deux chromosomes كيهاجروا les différentes pôles de la cellule. في la deuxième division كيكون التفرقه au niveau de centromère attention، وكيعطينا grand A petit a من بعد غيوقع لا ميتوز، غيعطيونا 8، غيعطيونا grand A 4 المرات grand A petit a هنا الى وقع لا ميتوز باش نزيدوا العدد ديال لي كروماتيد. هنا كنهضروا دابا هاد لو تيب كنهضروا عليه على لي زاسك بري ريدوي، يعني ما كاينش با دو كروسين اوفر، يعني كيتفرقوا كيكون الهجره في لا بروميير ديفيزيون، في لا دوزيام ديفيزيون كيوقع الانقسام او نيفو دو سونترومير، كيعطيونا 4 غران تا بوتيت ا. هنا راه لا دوزيام ديفيزيون لا ميتوز غتعطينا 8 سبور. هنا كنهضروا فوالا هنا les asques sont pré-réduits. دابا غنهضروا على les asques post-réduites. دابا غنتحدثوا على les asques post-réduites. في les asques post-réduites كاينه لا كروسين اوفر، هنا كتوقع لا كروسين اوفر au niveau دي كروماتيد. عندنا تقريبا 4 ديال لي بوسيبيليتي. البوسيبيليتي الاولانيه هي كيكون عندنا هذا لاصق رقم 1، هذا الكروماتيد رقم 2، 3، 4، هذا هو الرقم 4. الحاله الاولى لا بوسيبيليتي الاولى هو يكون الكروسين اوفر ما بين الكروماتيد 2 هذا وهذا، ما بين 2 و 3. يعني اش غيوقع؟ يعني غيكون غران تا، يعني غيكون عندنا غران تا ها هو، وهذا غيهبط il va descendre وغياخد بوتيت ا ها هو بوتيت ا، يعني هاد شويه ديال الزرق وكياخد داك شويه ديال الصفر. ها هو البروميير بوسيبيليتي. لا دوزيام بوسيبيليتي هو هاد الكروماتيد غياخد غران تا ها هو، والثاني غيبقى كيما حيت ما وقعتش فيه لا كروسين اوفر بوتيت ا. يعني هنا غتكون عندنا غراند ا بوتيت ا غراند ا بوتيت ا. هنا دابا كنهضروا على بوست ريدويت، يعني شو هنا عندنا غراند ا بوتيت ا غراند ا بوتيت ا، يعني ما مرتبينش. هنا بري ريدويت العكس، كان غيكون الا ما كانش الكروسين اوفر غيكون عندنا غراند ا بوتيت ا بوتيت ا. هذه في الحاله ديال بري ريدويت، ولكن في البوست ريدويت لا. هذه البوسيبيليتي الاولى. البوسيبيليتي نيميرو 2 البوسيبيليتي رقم 2 هو الا كان الكروسين اوفر ما بين الرقم 1 والرقم 4. اشنو غيوقع؟ غراند ا غيبقى كما هو، بالنسبه لا بوسيبيليتي الثانيه لاصق غيكون ما بين لاصق رقم 1 ولاصق رقم 4. لا بوسيبيليتي الاولانيه هي لاصق رقم 1 غيهبط وغياخد بوتيت ا ها هو، لاصق رقم 2 راه بقى كيما هو غراند ا ها هو،
بقى كيما هو. البوسيبيليتي الثانيه هو لاسك رقم 3 غيبقى كيما هو حيت ما وقعاتش فيه الكروسين اوفر. ها هو بقى كيما هو. لاسك رقم 4 غيطلع وغياخد غونط ا. ها هو يعني غتكون عندنا بوتيت ا، يعني غتكون عندنا بوتيت ا غونط ا بوتيت ا غونط ا. يعني هنا تشونجات على الكونترير ديال الاولى، يعني غيكون عندنا بوتيت ا غونط ا بوتيت ا غونط ا. هذه البوسيبيليتي الثانيه. البوسيبيليتي رقم 3 هو الا وقع الكروسين اوفر ما بين الكروماتيد رقم 2 والكروماتيد رقم 4. هنا عاوتاني شنو بيوقع؟ رقم 1 ما وقعاتش فيه الكروسين اوفر، ها هو غيبقى كيما هو غونطا. الكروماتيد الثاني اللي وقعت فيه الكروسين اوفر غيهبط وغياخد بوتيت ا، ها هو. غنجيو للاخر بالنسبه للرقم 3 ما وقعاتش فيه الكروسين اوفر، ها هو غيبقى كيما هو بوتيت ا. رقم 4 غتوقع فيه الكروسين اوفر غيطلع غياخد غونط ا، يعني غتكون عندنا غونط ا بوتيت ا بوتيت ا غونط ا. هذه هي البوسيبيليتي رقم 3 غونط ا بوتيت ا غونط ا. كما كنلاحظوا في الوسط عندنا بوتيت ا هنا غونط ا. لا بوسيبيليتي الاخرانيه هو الا وقع الكروسين اوفر ما بين رقم 1 ورقم 3. شنو بيكون عندنا؟ غيكون بيكون عندنا لاسك رقم 1 غيهبط وغياخد بوتيت ا، ها هو بوتيت ا. لاسك رقم 2 ما وقعتش فيه الكروسين اوفر، يعني غيبقى كيما هو غونط ا. بالنسبه للاسك رقم 3 غيطلع وغياخد غونط ا مع غيكون عنده غونط ا. ورقم 4 غيبقى كيما هو بوتيت ا، يعني غتكون عندنا بوتيت ا غونط ا بوتيت ا. هذه البوسيبيليتي رقم 4. يعني هنا كنهضروا على لي زاسك بوست ريدوي. نتمنى نكون تكون هذه البارتي مفهومه. في البوست كما قلت في البوست ريدكسيون فاش كتكون الكروسين اوفر. دابا بور ديتيرميني لا ديستانس ما بين لو جين و لو سنترومير عندنا جوج ديال الحالات. الحاله الاولى سي نيا با دو كروسين اوفر، يعني الا ما كانش الكروسين اوفر لي دو ميتيتراد سون هوموجين افيك بوتيت ا او غونط ا، يعني كتكون عندنا غونط ا بوتيت ا بوتيت ا. هذه في الحاله الاولى الا ما كانش الكروسين اوفر، با دو كروسين اوفر، يعني كيكونوا هوموجين يعني متجانسين، يعني كيكونوا مرتبين غونط ا بوتيت ا. Alors les asques sont pré-réduites ségrégation à la première division de la méiose كما شفنا في الشكل. ولكن الا جاب الله كان الكروسين اوفر لي دو ميتيتراد كيكونوا ايتيروجين، يعني مخلطين، يعني ماشي متجانسين. باغ اكزومبل كتكون عندنا غونط ا بوتيت ا غونط ا بوتيت ا، ولا غتكون عندنا بوتيت ا غونط ا بوتيت ا غونط ا، ولا غتكون عندنا غروند ا بوتيت ا غروند ا، ولا بوتيت ا غروند ا بوتيت ا. هاد ربعه لي بوسيبيليتي هما اللي شفنا. وباش نحسبوا لا ديستانس و لا سيغريغاسيون كيكون في لا سكوند ديفيزيون دو لا ميوز. اتونسيون الا رجعنا للشكل كيكون ديفيزيون، يعني كيتقسموا في لا دوزيام ديفيزيون. هذا في لا دوزيام ديفيزيون فاش كيوقع الانقسام في او نيفو دو سنترومير وكيعطيونا هاد لي بوسيبيليتي هادو. من بعد غيوقع لا ميتوز باش يعطيونا ويت سبون. باش نحسبوا لا ديستانس جين سنترومير كنديروا لو بورسونتاج ديال لي بوست ريدكسيون ديفيزي بار 2. هذه هي القاعده باش نحسبوا لا ديستانس جين سنترومير. دابا غنهضروا على لا سيغريغاسيون دي جينيتيك dans le cas de la liaison physique.
les différents types de spores obtenus dans le croisement entre A, B et A plus B plus عندنا 4 ديال لي بوسيبيليتي غنتطرقوا ليهم مزيان. الاولاني اللي كنقولوا عليه بارونتال او ريكومبيني عندنا تقريبا 3 ديال الانواع. Les 3 types de tétrades obtenus sont فوالا هنا غنعرفوا لي دابا لو سبور فيه 4 ديال لي بوسيبيليتي، سوا غيكون بارونتال، سوا غيكون ريكومبيني، سوا غيكون تيتراتيب. غنشوفوا الشرح ديالو. اولا كيكون عندنا لو بارون الاولاني عنده بلس بلس، هذا لو بارون الاولاني. لو بارون الثاني عنده ا بي في لو كروموزوم، يعني البارون الاولاني عندنا بلس بلس، البارون الثاني عنده ا بي، هذا بلس بلس والبارون الثاني ا بي. غيوقع لا فوزيون، غنتحصلوا على لو زيغوت. غيكون عنده في لو جينوتيب ولا في النمط الوراثي ا بي بلس بلس، هذا لو جينوتيب ديال لو زيغوت لا وقع لا فيكونداسيون. فوالا. الوغ عندنا 3 ديال الحالات. الحالة الأولى ملي غيوقع عليه لا ميوز باش يعطينا لي غاميت، يا اما غيعطينا الحالة الأولى بلس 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 بلس، الحالة الأولى غيعطينا بلس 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 ا بي ا بي. يعني هنا كنهضروا على لو تيب بارونتال. بارونتال ما كيوقعش فيه الكروسين اوفر ما بين لي زاليل. هذه هو لو تيب ديال بارونتال، يعني هذوك لي غاميت ديال لي بارون كيبقاو كيما هو. كيكون عندنا بلس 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 ا بي، هذا هو بارونتال. الوغ لو بارونتال ما كيكونش فيه لو كروسين اوفر، يعني با دو كروسين اوفر. النوع الثاني غوكومبيني، هنا غنحلو دماغنا مزيان. في الحاله ديال غوكومبيني غيوقع مثلا لو كروسين اوفر، مثلا غيكون عندنا هنا بلس بلس وهنا عندنا ا بي. الا جاب الله وقع الكروسين اوفر ما بين هاد الكروماتيد هذا، غنتحصلوا على بلس بي. ها هو بلس بي حيت غيتضاعف بلس بي. يعني الا وقع الكروسين اوفر في الغوكومبيني غيكون عندنا كيكون عندنا كروموزوم، كيكون عندنا كروماتيد عنده بلس بلس فوالا. بالنسبه لي تيتراتيب كيكونوا نص، كيكون عندنا لي بارونتال وكيكونوا عندنا لي غوكومبيني بجوج. هذه بالنسبه لي تيتراتيب. غنشوفوا الاصل ديال كل واحد بالشرح. الوغ بالنسبه لو كروازمون مثلا entre A, B et plus جين sur le même chromosome، غنشوفوا لي ديتاي ديالهم. الوغ باغ اكزومبل الا كان زيرو كروسين اوفر، يعني كيكون عندنا غران بوتيت ا بوتيت بي بوتيت ا بوتيت بي. الكروموزوم الثاني بلس la première كيوقع على ديفيزيون au niveau de centromère في هذا لو نيفو هذا، كنتحصلوا على غران تا بوتيت ا بوتيت بي بلس. هذا كنقولوا عليه تيب بارونتال، يعني كيكونوا بارون، يعني لي كروماتيد سو سون بارون كنتحصلوا عليهم انطلاقا من لا ديفيزيون au niveau de centromère. يعني ما كيكونش عندنا لو كروسين اوفر، يعني كيوقع غير لا ميوز عادي كيتقسم au niveau de centromère. كنتحصلوا على لي بارونتال، يعني حيت هما
أصليين بارونتال. هذه بالنسبة إلى عندنا زيرو كروسين أوفر. الحالة الثانية ديال لو تيتراتيب كيكون عندنا غرونت A بوتيت A بوتيت B بوتيت A بوتيت B بلس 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 بلس. إلا جاب الله مثلا وقع الكروسين أوفر ما بين بوتيت A بوتيت B أو بلس بلس كروسين أوفر، فوالا كروسين أوفر في هذا لو نيفو هذا، غنتحصلوا على غروند بوتيت A بوتيت B. ها هي بوتيت A